شارع المشاتل الجميل في بغداد، منطقة الأعظمية. راح نشوف شنو الحيوانات والطيور الموجودة هنا، وإن شاء الله نصورها، وإن شاء الله تنال إعجابكم. تحياتنا لجميع المشتركين الطيبين. كلب أكيتا هذا يسموه، كلب أكيتا، نثية وفحل ب$600. نثية وفحل ب$600، يطلع عن بالعراق تقريبا 950,000، 900,000. هايسكي جاينت هذا يسموه، سعره $900. هايسكي جاينت. هذا الهايسكي عين تكتوتك، سعره $300. هذا تقريبا يطلع 450,000 بالعراقي، وهذا يطلع فوق المليون، 1,300,000، 1,250,000 بالعراقي. سعر الواحد 175,000. كلاب terrier الواحد 175,000، كلاب terrier فرنسي. الواحد 175,000، كلاب terrier فرنسي. هاي القطة 150,000، قطة شيرازية 150,000، قطة شيرازية هاي 150,000. سعر القطة 150,000، قطط شيرازيات. هذا ب$500، كلب أوكراني، سعره $500، 750,000 يطلع بالعراقي. شلون سعره حبيبي هذا؟ هذا 175,000، كلب terrier فرنسي. كلاب اوكرانيات؟ كله اوكراني. كلاب اوكرانيات microchip كامل. مين تبدي اسعارهن عيني؟ عيني من $500 لل1000. يبدي سعر الواحد من $500 الى ال1000، حد ال1000. كلاب سوبر مانيبو الواحد ب$1000. كلاب سوبر مانيبو ذني، كلاب سوبر مانيبو الواحد ب$1000. مو هاي حبيبي؟ orange، ملايا orange فحل 175 سعره، 175,000. قطع ملايا، قطع ملايا 175. هاي نثية Persian، قطة Persian. شلون سعرها؟ عيني 200,000. هاي 200,000. قطة شيرازية وياها بناتها، العدد 6، 5 نثايا وفحل بناتها. قطة شيرازية وياها بناتها ذن الصغار، شاهدوا. قطط جميلة جدا ب750,000، طفلها 750,000 هي وافراخها. اللي يريدها يتصل بهذا الرقم. الواحد 150,000، كلاب terrier الواحد 150,000. ايش قد اعمارهن ذني؟ شهرين. العمر شهرين. 3 اشهر ونص. هاي 3 اشهر ونص، ذني العمر شهرين. هذا ب$500، هاي سكي ثلجي $500، 750,000 يطلع بالعراقي. هذني كلاب terrier فرنسي الواحد ب200,000، كلاب terrier فرنسي. هذا ايضا ب200,000. هذني الواحد على 175,000. ربي يحفظك ممنون. الواحد 175,000، كلاب terrier. قطط صغار الوحدة 150,000، قطط صغار جميلة الوحدة 175,000. هاي سعرها 200,000. هاي 200,000. هاي 125,000. هاي القطة 125,000. الوحدة على 150,000 ذني. هاي 150,000. وهاي أيضا 150. هاي 150,000. هاي 150,000. هاي أيضا 150,000. هاي ب1000 دولار تطلع عن 1.5 مليون. كلب أوكراني. كلاب جيرمان ب 800 دولار، نثية وفحل، اثنينهم ب 800 دولار. كلاب جيرمان ذني. هذا ب 700 دولار كلب المالينو، يطلع تقريبا 1 مليون، 1.1 مليون بالعراقي. كلب المالينو 700 دولار. كلام اوامر مدرب كامل، عاشت ايدك. كلب بوليسي 250,000، بعده جرو صغير. كلب بوليسي 250,000. هذا 250,000. هايسكي جبلي 250,000. تيرير فرنسي، نثية وياها الجراء مالتها، نثية 200,000 والجراء الواحد على 175,000. كلاب تيرير فرنسي. هذني الواحد على 175,000، الواحد 175,000. قطط بيرشن الوحدة على 200,000. قطط بيرشن. هاي 150,000. هاي 150,000. هاي 125,000. هاي سعرها 125,000. قطط جميلة جدا. هاي 175,000. هاي 150,000. هاي 200,000. هاي 150,000. هاي 125,000. هاي 200,000، كلش حلوة، سعرها 200,000. هذني للعرض فقط، قطط ملاية للعرض فقط، مو للبيع ذني. يعني ظاهر عالم مشتريهن وحاجزيهن. كلب روتوايلر هذا جرو صغير ب 700 دولار، يطلع فوق 1 مليون سعره بالعراقي. جرو صغير روتوايلر نوع ذكر 700 دولار، يطلع فوق 1 مليون بالعراقي. كاني كورس هذا يسمونه، نثية وفحل ذني، خليهن للتكاثر مو للبيع. كلاب كاني كورس، كاني كورس للتكاثر ذني مو للبيع. كلاب كاني كورس. كلاب جيرمان الواحد 600 دولار. كلاب جيرمان الواحد 600 دولار، جيرمان الماني. كلاب جيرمان ذني. شلونك حبيبي؟ مساء الخير والعافية، شلون صحتك حمودي الورد؟ والله الحمد لله. هذني نثية وفحل؟ نثية وفحل. هذني نثية وفحل الاسود. شلون اسعارهن؟ على 60 ورقة. الواحد ب60 ورقة يطلع فوق 8 ملايين بالعراقي. هذا الفحل وهاي النثيه بعدهن عمرهن صغير. يا ابو اللي يجي يتدلل يقول حمودي ما تقصر يا ذهب. هاي اللبوه حامل سعرها شده و20 ورقة، يعني تطلع بال20 مليون بالعراقي، 20 مليون اقل اكثر. بط كوبرا كندي الزوج 150,000. بط كوبرا كندي الزوج 150,000. هاي الغزالة ب1000 دولار. الغزال المرقط سعرها 1000 دولار. هاي 15. هاي ب1500 دولار ب15 ورقة. النعامة ب1500 دولار ب15 ورقة. أماية كبيرة هاي النعامة. هذا غزال الريم، غزال الريم من النوادر. شلون سعره؟ سعره 700 دولار. غزال الريم النوع ذكر 700 دولار. سبحان الخالق عز وجل، كلش حلو. شاهدوا هذني ب1500 دولار، الوحدة ب500 دولار. ذني ب1500 دولار ثلاثة وبيهم مجال. هذني البجعات اثنين نثايا وفحال، حيوانات غريبة وجميلة. محمية حبش، رقم تليفونه موجود. ب1500 دولار وبيهم مجال. اخواننا الاعزاء، طبعا ملاحظة مهمة، ارجو المعذرة من عندكم. ذاك التصوير قبل اسبوعين او اكثر العمال خطأوا، تعرفون مو معصومين، خطأوا وانطوني السعر مال الغزلان الزوج ب800 دولار. جدا اعتذر من عندكم. طبعا اني تعرفوني الحمد لله ان شاء الله امام رب العالمين صادق وياكم بالاسعار وبالنوعيات، فما اقول لكم شغله غلط. العمال خطأوا وانطوني السعر، هم ما معصومين، خطيه شوية دايخين. هذني شلون سعرهن نهايتهن؟ هذني 25 ورقة نثيه وفحال. انا همين شوية يعني ترددت، قلت شلون ب 800 دولار؟ طلعن سعرهن الحقيقي 25 ورقة، يعني تقريبا 3 ملايين ونص، 4 ملايين بالعراقي طلعن. الغزال المرقط نثيه وفحال. شاهدوا شاهدوا الحركات مالتهن اخواننا الاعزاء، شاهدوا شاهدوا. اريد اركضهن، احلى شي بيهن الركضه مالتهن. شاهدوا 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 شاهدوا، احلى شي بيهن الركضه مالتهن. يلا بعد حركة اخير وحده، اخير وحده، اخير وحده. عافية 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 عافية. هاي المفاجاة، المفاجاة جميلة. حصان بوني، حصان بوني اليف طينه، كلش حلو اليف، النوع ذكر. شلون سعره حبيبي؟ 50 ورقة. 50 ورقة، هذا تقريبا 6 ملايين، 6 ملايين ونص يطلع بالعراقي. هذا ب50 ورقة. فول الاف. حصان بو منور حبيبي حمودي يا ورد، ورد الورود. دائما الحيوانات الغريبة النوادر تلقوها بشارع المشاتل، منطقة الأعظمية، يم اخونا العزيز حبش، تحياتنا له بالمحمية مالته. غزلان، بجع، اسود، احصنة غريبة، نعامات، شو تريدون موجود. حصان بوني ب50 ورقة، حصان جميل جدا، ما يستغرب، حتى انا من عندي ما يستغرب. شاهد اخواننا الاعزاء، حصان بوني. ديك ودجاجة براهمة ذني 175,000. هدنا هنا حمودي حبيبي. هاي الدجاجة وهذا الديك 60 سنتي براهمة لاي الدكتورة. ديك ودجاجة كلش حلوات، 175,000 ذني. شارع المشاتل الجميل يعتبر متنفس للعوائل العراقية، يجون هنا يشاهدون أنواع الحيوانات ويستمتعون. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ هذا ب 650 ألف، سعره 650 ألف. قرد جميل ولطيف. أليف. هذا يحبك، هذا ماكو بعده، ما يعوفك أبد. قرد جميل جدا، سعره 650 ألف. لايك واشتراك في قناة محمد تيفي ان شاء الله. شلونكم حبايب؟ الله يحفظكم. الله يعافيك. قرود قردون 1600 دولار. مكاو ازرق اصفر. نفس السعر 1600 دولار. هذا الني 1600 دولار الواحد، الواحد ب 1600 دولار. مكاو ازرق اصفر. شو اسمك انت خالد؟ هذا ب 2800 دولار. شو اسمك؟ مكاو احمر. Hello hello hello. هذا ب 28 ورقة. كلش حلو. هذا ب 1500 دولار. Cockatoo ب 1500 دولار ب 15 ورقة. شلون سعره؟ 24. هذا ب 24 ورقة. 30. هذا ب 30 ورقة. افتح لنا الباب بالامر عليك، عاشت ايدك، لان هذا عملاق لازم نشوفهم اياه. اليف وكلش حلو مثل ما تشاهدون. جوفينه هاي شلون سعرها؟ 500 دولار جوفين. وهذا الني كاسكو هاي ب 700 دولار، كاسكو افريقي هاي ب 600 دولار. والامازوني هذا ب 22 ورقة. ببغاء yellow nape، yellow nape هذا. محمية الكابتن ابو يوسف مصطفى غني، وهاي ارقامهم، رقم مصطفى غني ورقم حيدر سعد. راح نشوف شنو موجود عندهم، نصور لكم اياه ونتمنى لكم مشاهده ممتعة. حبيبي ديمبلي مشتاقين، حيدر سعد قلنا لكم رقم تليفونه موجود، ايش تحتاجون اتصلوا بي. حبيبي حبيبي ديمبلي مشتاقين لك، وين ما وين. زوج على 35، واذا جملة يختلف السعر، جملة يختلف السعر. بالمفرد الزوج على 35. Finsch's jumbo rainbow انتاج عراقي، الزوج على 300,000. طيور حب rainbow انتاج عراقي، زوج على 300,000. شو تريدون موجود بمحمية ابو يوسف مصطفى غني، شو تريدون موجود. عيني هذا ال rainbow هاي جرمو زوج 450,000. طيور حب rainbow هاجرمو، طيور حب rainbow هاجرمو زوج 450,000. Double وردة ذني زوج 110. Finsch's finch golden زوج على 110. حبيب ابو كرار الغالي شلونك يا ذهب؟ الله يسلمك. استعراض للببغاوات عندنا هذا هنا. نعم. هذا ببغاء امازوني. نعم. White cap، هذا 300 دولار محلق. هذا ب 300 دولار امازوني وايستر هذا يسموه. لان كاسكوات محلق مزارع اليف. سعر 5.25. الواحد على $525، 5.25 الواحد. واحد اثنين ذني هنا عندنا كلها كاسكو محلق. عاشت ايدك. هذا عندنا ببغاء لوري $450. زوج ذني؟ الواحد لو اثنين؟ زوج $450. زوج $450. ببغاء اللوري اليفات كلش حلوات. ببغاء اللوري. لا بعدها ما صار هذا. cockatoo جميل جدا. cockatoo umbrella بعده صغير. شلون سعره؟ هذا 16.5. ب $1600، $1650. umbrella. وعندنا هذا ال krait. هذا ال krait ابو العرف الاصفر. نعم. هذا هم فرخ صغير، لا عضه ولا زعره ولا صيح ولا شيء. عاشت ايدك. شلون سعره هذا حيدر؟ هذا ب 15 هذا ب $1500. بعدهن صغار ذني يم ابو كرار الغالي. ما في عضه. cockatiel رصاصي زوج على 50,000. وجبة مال cockatiel رصاصي زوج على 50,000. cockatiel المشجر زوج على 60,000. طبعا هاي اسعار المفرد، اذا جملة يختلف السعر. زوج على 600,000. درر اميات ذني، ضمان الانتاج، الكل محلقات، الكل محلقات ذني اخواننا الاعزاء. وجبة مال cockatiel شكري زوج على 70,000. ما شاء الله كوكتيلات خشنات وحلوات. شاهدوا زوج على 70,000. كوكتيل الشكري زوج على 70,000. زوج على 35,000. زوج على 35,000. طيور حب تركيبة rainbow. زوج على 35,000. زوج على 35,000. طيور حب تركيبة rainbow. زوج 150,000. زوج على 150,000. هاي الغنادير. زوج على 550,000. sun conure رمايات. sun conure. sun conure. هذني صغار. زوج على 500,000. تريدوهن زق؟ تريدون هن ياكلن، ذبول هن كلهن ياكلن. بعدهن طينه ذني. منور يا غالي حبيب قلبي. نور نورك. شلونك؟ سلمك الله بجاركم حبيبي. زوج على 25,000. تنجز بنغالي زوج على 25,000. منورين حبايب قلبي، شلونكم؟ ان شاء الله الموفقيه والنجاح حبايبي. هذني الزوج على 100,000. زوج على 100,000. زوج على 50,000. زوج على 50,000 ذني. كوكتيل رصاصي. خوش وجبة مال كوكتيلات اليوم. محمية ابو يوسف. هذني الزوج على 60,000. كوكتيل مشجر. زوج على 60,000. امازونيات محلقات $300. الواحد على $300. ببغاء امازوني محلق. الواحد على $300. هذا عندنا من النوادر conure. Black head. Black head. Conure black head. ليش زوجهم ذني؟ 300 دولار. هذني ب 300 دولار، conure black head من النوادر. الببغاوات امازونيه. ببغاء امازوني. 400 دولار. هذني ب 400 دولار زوجهن. ببغاء راهب. الاخضر 300 والازرق 350 الف. الاخضر ب 300 والازرق ب 350 الف. ببغاء راهب جميل جدا. هذا sun conure اليفات، 500 زوج. زوج على 500 الف، sun conure اليف. وعندنا زقه هنا، صورت. اي صورتهم، زوج ب 500. وهذني؟ هذني مينا، 100 الف. الوحدة 100 الف، الوحدة 100 الف. مينا متكلمه، مينا متكلمه. وهذا ابو كرار الغالي، تعالوا له ما يقصر وياكم. عندنا غندور، غندور عين حمراء روز، غندور عين حمراء روز ومايات، 150 الف. زوج 150 الف، كمية مفتوحه، كمية مفتوحه، ايش قد تريدون موجود. هذني cockatiel انجليزي. 125 الف. زوج 125 الف، cockatiel انجليزي. يدللون امايات. ربي يحفظك حبيبي. ليش هذا؟ scarlet، scarlet من النوادر، حلقة 21، متكلم، طهر اصفر، نوادر. هذا سعره 45 ورقة، 4500 دولار. Macaw scarlet، هذا يسمون من النوادر. حلق ذهبي. نهايته ايش قد هذا؟ هذا 45 ورقة. نهايته 45 ورقة. Macaw scarlet هذا يسموه من النوادر. غندور افريقي، زوج على 65 الف. غنادير افريقيات جميع الالوان. 350 الف. زوج 350. يعني طيور احجام. عاديات احجام، هذا اللي يسموهن مو عاديات. زوج 350 الف، انجليزي احجام. شلون سعره هذا؟ هذا 650 دولار. هذا 650 دولار، كاسكو متكلم، زوج على 50 الف. هاي الغنادير الوان حلوه، روز، هذني غنادير روز. هذني 85 الف. زوج على 85 الف. هذا المال. زوج 35، زوج على 85 الف. هذا عنبار blue. غندور bar blue، زوج 150 الف، غندور bar blue. Black wing، 100 الف. زوج على 100 الف. طيور حب black wing، هذا يسموهن طير حب black wing، زوج على 100 الف. غندور bar blue، زوج على 150 الف، غندور bar blue. 65. هاي 65 الف. زوج على 65 الف. طيور حب هاجرمو double ورده، الوان حلوه، زوج 125 الف. طيور حب انجليزي، وايد نوعيات طيور حب انجليزي عندهم. زوج 125 الف، زوج على 35 الف، طائر الجاوة. هذني 110، finches finch golden، 110 ذني. روز، 40000. زوج 40000، غندور روز، زوج على 40000. باروليت، زوج على 150000، طائر الباروليت حتى بيضات خطية. يا بجيب البيضة مالتهن، هاي البيضة مالتهن. كاترينا، زوج على 200000، طائر الكاترينا، زوج على 200000. ذني 400,000. زوج على 400,000. زوج على 400,000. صوافي. شاهد اخواننا الاعزاء، ذني نقيات rainbow نقي، زوج على 400,000. رصاصي 100,000. زوج على 100,000 الشكري برصاصي، وال black wing ايضا 100,000. الاخضر هذا الاخضر ولا ازرق؟ 150. الازرق 150. شكري برصاصي الزوج 100,000، وال black wing الاخضر الزوج 100,000، وال black wing الازرق الزوج 150,000. green ات 150,000. زوج على 150,000. غندور green زوج على 150,000. عيني حيدر. هذني ال bar blue 400 دولار، وهذني ال opaline violet 350 دولار، يعني راس ابيض 350 دولار، ال high wing opaline وال bar blue 400 دولار، هذني السلفر نقيات. عاشت ايدك، يعني هنا 350 دولار و400 دولار. عاشت ايدك. وهذا القفص اللي هنا اللي عندك؟ هذا جبنا. عاشت ايدك. هذني غنادير نقيات bar blue و eye wing 350 دولار و 400 دولار. غنادير نوادر ذني زوج 1200، زوج 1200 دولار. eye wing، eye wing هذا eye wing، eye wing opaline personata، personata هذا يسموه. عين ابو كرار. eye wing personata هذا يسموها. 800 دولار. زوج على 800 دولار. زوج على 800 دولار ذني. eye wing bar blue personata هذا يسموه. غنادير opaline lutino بيا الزوج؟ الزوج 10 اوراق. الزوج ب 1000 دولار ب 10 اوراق. lutino هذا opaline. مو Fischer شمسي ابو 85,000. بعض الناس يطلبون يقول الدعوه هو ابو ورقه، هذا lutino opaline نوادر راسه ذيل احمر. bar blue نقي عين حمراء. غندور bar blue عين حمراء. من النوادر هذا. زوج ب 2000 دولار. اول مره هذا يطب للعراق، عين حمراء. سبحان الخالق عز وجل. زوج على 65,000. زوج على 65,000. زوج 65,000 ذني. اي زوج يعجبكم على 65,000. وهاي الاقفاص ما شاء الله كلها متروسه كوكتيلات. كوكتيل هذا البقري الانجليزي قلنا لكم الزوج 125,000. الشكري على 70,000. والمشجر الزوج على 60,000. الزوج على 300 دولار conure. الزوج على 300 دولار. هاي الوجبة وصلت، طيور مغردة، فناجس وكوكتيلات وغنادير. كوكتيل هذا الالبينو بيش هذا؟ الزوج 200,000 كوكتيل البينو. هاي الغنادير خطية هنا حتى مبيضات مايات. هاي الحابوسات وصلت. فنجس جامبو الزوج على 35,000. هاي الغنادير زوج على 70,000 وقفوا على 50,000. وهذا البيض زوج على 150,000. ابيض البينو. كوكتيلات من ال 50,000 لحد ال 125,000. هذا ال cockatiel ال albino الزوج على 200,000. بعدين مبيضات ما شاء الله. لان مايات مبيضات خطيه. هاي بالطريق مبيضات. قرش وحشي فرعوني الزوج على 35,000. زوج 40,000. اوسكار، اسماك الاوسكار. هذني 150,000. اوسكار عمالقة، هذني مايات كبار. 150,000. زوج على 25,000. اسماك المور واسماك ال goldfish. وهذني الزوج على 20,000. اسماك ال goldfish الزوج على 20,000. هذني الزوج على 8,000. اسماك ال goldfish. اسماك ال angel الزوج على 8,000، وال copy اذن الفيل الزوج على 5,000. Red cap oranda الزوج 45,000، وال tetra الاحمر الزوج على 5,000. Tetra الملون الزوج على 4,000، والقرش الأليف الزوج على 10,000. أسماك ال cichlid الأفريقي الزوج على 10,000. أسماك الأوسكار الزوج على 20,000. Goldfish الزوج على 4,000. وهذني شوية أكبر منهن الزوج على 5,000. شوية أكبر منهن ذني الزوج على 5,000.